اهلا وسهلا امين، مرحبا بك هبه. C'est bon هكا ال qualité نتاع الصوت؟ هيا باهي، حتى انا نسمع فيكم. هيا باهي، حتى انا نسمع فيكم. كالعادة موجود في MG بحر سوسه. كما تعرفوا MG قاعدة تحتفل بعيد ميلادها، واحنا كل يوم موجودين في MG بحر سوسة باش نخرجوا cadeau. Bon، cadeau هو مزيان، راه 50 دينار باهي، خاصة كي يبدا واحد فهمتني يبدا يجيبوا فارغ، يجي ال MG لهنا بحر يخرج ب 50 دينار، حلوة برشا اللقطه. الحكاية فاش تتمثل؟ تتمثل بكونه كل يوم فما برومو في MG بحر سوسه، كل يوم فما cadeau، وكل يوم فما حاجة تجلب الانتباه خاصة من ناحية السعر. بحذايا مجموعة من باش يشاركوا معنا في اللعبة هذه اللي هي facilement، فيسع فيسع باش ما نطولش عليكم، مش باش نتعدى كما عملت البارح باش ناخذ الاسامي نتاعكم، اما لا، باش نقول لكم اللي MG اليوم عامله برومو، لازم تتلهاو وتسمعوني وتشوفوني تغزروا لي زاد في نفس الوقت. اليوم عامله promo، ال promo موجودة ورايا، اللي باش يجيب لي شنو هي البرومو هو اللي باش يربح معنا ال 50 دينار. هكا نكون قلت على البلاصة اللي فيها البرومو ولازم الجماعة به. صحيت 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 صحيت، ومي جابتها معاها. اجا يوسف صورها صورها، شوف جابت معاها، جابت لا هاي جابت معاها ال poulet Pâques، voilà عاد جابتها بحذا. هاي ال rayon تاع الدجاج. خلينا نتعرفوا عليك الساعه. اسمي مريم. مريم، كيفاش عرفت اللي البرومو موجودة في ال poulet؟ الدجاج غالي هاي وظاهرين انتم قاعدين وين الدجاج والكل. ها قلت ورايا، ايش معناتها ورايا؟ باهي، اجا معايا يوسف، هاي اجا معايا يوسف، خلنا نمشيو لل plaque الكبيره. لا مش في الحوت، شوف يا يوسف، شوف شوف شنو جاب السيد، جايب كعبه حوت. يمكن راهو يمكن MG تعمل برومو في اللورات. هاي بالحوت علينا. باهي، البرومو كيما المادموزيل اللي جات بحذانا، ال promo du jour هي poulet Pâques 5190، ومبروك عليها ال cadeau. مبروك عليك، مبروك عليك. مريم من سوسة انت؟ من سوسة. باهي، تعرف روحك قداش ربحت؟ قد ايه؟ قداش حسب رايك؟ 50 دينار. باهي هنا. ميرسي، عايشكم. عايشك، ميرسي. احنا كل يوم موجودين هنا في MG ببحر سوسة، وكل يوم فما الربح 50 دينار. زاد كيف كيف كل يوم فما برومو في حاجة معينه، لازم ديما تدوروا وتشوفوا le promo فاش باش تنجموا تربحوا معنا ال 50 دينار. واكثر تفاصيل على ال point externe نتاعنا هذه اليوم في MG ببحر سوسة تلقاوها بعد شوية على ال page Facebook نتاعنا وعلى ال site نتاعنا، تلقاو l'album photo وكيف كيف ال séquence vidéo.